ما صايم اليوم؟ لا ليش صايم؟ الحمد لله. كان انت تدخن السيجارة شي. خويا، هاي الجقاره تدري بي انا متعود عليها واعز من روحي، وبعد شغله همات اذا اكو اشكال شرعي ان شاء الله دفع ديه. زين okay، ما يخالف، بس مو قدام الناس هيك علن تدخن. خويا، كلامك صحيح، بس شنو اكو يعني سمعت انه الجقاره ما تفطر. okay، انه صح انه اكو بعض الفقهاء يقولون السيجارة ما تفطر، بس هم ما يخالف، اكو اكثرية الناس هم صايمين، مو قدامهم هيك تدخن، ما يصير. زين خويا، والحل؟ الحل تروح تقعد بمكان منعزل، ما حد يشوفك، لا صايم ولا غيره، وتدخن براحتك. وبعد اذا اكو شيء شرعي عليك تروح تسال ويقولوا لك. والله كلامك صحيح، شكرا اخويا. حبيبي. على النصيحه.